السلام عليكم، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نشكر كل اخ وكل اخت عطاتني من الوقت نتاعها وتفرجت في الفيديو نتاعي. نشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينة، ونطلب من الله ينحى لنا هذا الوباء ويشفي المريض ويعافي الصحيح ويرحم اللي ماتوا. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Merci toutes les gens qui ont donné le temps, ils ont regardé ma vidéo. Merci pour les likes et pour le commentaire. Aujourd'hui, on a un petit gâteau de sablé. عندنا واحد الكاطو هاد النهار تاع الصابلي، غادي نشكل منه عده اشكالات هكا، ثلاثة ولا اربعة تاع الاشكال بعجينه واحدة. تبعوا معايا المقادير. بسم الله على بركة الله. عندنا هنايا، سمحوا لي البنات راني شوية عيايه من الصوت نتاعي. عندي هنايا 250 غرام تاع الدهان، 250 grammes de beurre, pardon, un verre de sucre، كاس تاع السكر وكاس نتاع الزيت، قريصه ملح، vanille، un verre d'huile et un demi cuillère, une petite cuillère de la levure chimique. بسم الله يا رب العالمين. والفرينه غادي نوريكم شحال ترفد لي نتاع الفرينة. وهنايا الدهان يا البنات يكون على حساب غرفة، هكا يكون طري، حرارة الغرفة يكونوا. سمحوا لي اللغات الفتلي. السكر، الزيت، un pincée de sel، غير شوية ملح، vanille و la levure chimique. ديري شوية هذيك الخماره الكاطو شوية هكا كما راكم تشوفوا. هذا راني كثرت شوية هكا، نص مغرفه بصح تكون ممسوحة. غادي نخلط هذا حتى يرجع كيما pommade. Je vais mélanger tout comme pommade et après on va retourner. شوفوا يا البنات، انا ما قديتش نديرها بين يدي، راني شوية عيانه، درتها بالدراب. شوفوا كيفاش تولي كي البوماده، شوفوا تولي كي البوماده هكا. دروك غادي ندير la quantité بزاف تاع الفرينة ونخلط هكا. شوفوا كيفاش تملي هكا، نلمها هكا وتجي عجينه رطبه، تجي هكا. شوفوا راه تتفتت لي هكا في يدي، تجي رطبه بزاف. وهنايا الفرينة راهي شوفوا شحال بقى لي منها، بقى لي على حسب كاس ونص تاع الفرينة، راهي دات لي ال paquet تقريبا complet، راها قريبه تدخل فيها قريبه كيلو. هنايا درت sac بلاستيكي هكا، غادي نديرها هكا ونحلها بالثلاثي بالسياس. بسم الله. نبديو بهاد الطابع هكا، ندير زوج هاك par exemple وزوج هكا. باش يجيوني الحساب نيشان باش ما نغلطش. عاود ندور القالب. غادي نحيد الحبة يا البنات وغير بالسياس ونسدف هنايا كما راكم تشوفوا. fragile بزاف بزاف، تهرس في الخر. la pâte اللي تشقي نعاود نلمها ونزيد عليها ونبدي عاود. دروك راني غادي ندير موديل واحد اخر، تقدري تشكلي موديل اخر عاوتاني. تشوفوا معنا، شوفوا الكمية اللي خرجتنا ما شاء الله. ها هي فيها الكمية هذه، شوفوا كل واحد وشكل. دروك درنا مع هذا الشكل هذا، مع هذا النوع، درنا هذا النوع aussi، ودرنا هذه نتاع الورقة هكا وحده، وهو جاي هشيش بزاف. دروك نفوتو بسم الله المرحلة نتاع نديكوريوه. غادي نرفدو هكا الحبة، نديرو ال confiture، ولا الاخت بغات دير الشيكولا ولا نوتيلا ولا كل وحده واسم يكون عندها في الدار تاعها. تلقي الحبة مع الحبة هكا، مع الورقة مع الورقة كما راكم تشوفوا، مع ال pinceau تاعها دير هكا ولا مع يدها. الاخت اللي ما عندهاش ال pinceau كما راكم تشوفوا هكا. بسم الله. سمحوا لي راه يبان لكم هذا الخيط parce que التليفون طفالي. كيما هكا، وراني نشارجي فيه. وهذه هنا راني غادي نغمسو في هذاك الكاوكاو مهرمش كيما هكا، نجي كيما راكم تشوفوا معنا، نجي هكا. وهذا كاوكاو مهرمش هكا جاي بالقشور نتاعو هذيك، وجاي كيما الفارينه هكا. باش ما نطولوش عليكم الفيديو غادي نكمل هاد la partie هكا ونرجع معكم. donc الشكيلات نتاعنا نتاع الورقة هكا هما فين كملتهم كما راكم تشوفوا معنا. غادي ندير لهم شوية خطوط بالشيكولا كما هكا. ونكمل هكا. كما راكم تشوفوا معنا يا المشاهدين هنايا هذا الكاطو نتاعي، ها شوفوا كيفاش درت له هذا هنايا. هذا رانا درت لصقته بال confiture، سمحوا لي ما شاركتش معكم كل شيء لقطات لقطات parce que التليفون طاح لي من la charge. لصقته لصقته بال confiture. وهنايا مع الطرف الطرف درت له اللوز مهرمش، اللوز داير درت له هكا ال confiture من مع الطرف الطرف، وغمسته هكا في هذاك، ودرت له شوية الشيكولا. وهذا راني وريته معكم، هذا راني عاود وسيلي لقيته كيما هكا، راني لقيته بال confiture ها هو فاين. درت حبه في وسط حبه في ال confiture، ودرت من هنايا هذا القوقاو داير كيف فرينه مطحون بزاف غبرة، ودرتو هكا خطيطات بالشيكولا كحلة. وهذا وسي هذا عاوتاني لقيته بال confiture، ودرت له هنايا درت له noix coco، حبيت نبدل الاشكال درت له noix coco، ودرت له هكا الشيكولا. وهاد المقادير اللي عطيتكم يا البنات ويا الولاد كذلك راها خرجت لي 38 حبه، ها هما كاين هنايا وسي شطوا لي هنايا بقاو لي وسي، خرجت لي 38 حبه هنايا الا بغيتو تسيوها. وغادي نوريكم واحد الاشكال بنتي خدمتهم اللي ما شاركتش معاكم، لو كان تحبوهم ولا قولوا لي في ال commentaire وغادي نشارك معكم la recette نتاع هاد الكاطو اللي راح تخدموه. كاين هاد الشكل هذا كما راكم تشوفوا فيه هكا، هذا ما يطيبش، جاي هكا من التحت يجي هكا، والشكل تاعو هكا هذا هو. donc وهذا نتاع noix coco، هذا ما يطيبش، هذا sans cuisson. donc دارتو مع هذا lait concentré sucré، وخلطت مع هذا noix coco حتى رجعت لها une pâte في يدها، ومن بعد تلويه هكا وتخلطوه في noix coco وتحطوه هنا في الاكياس. راه ساهل بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا les gâteaux اللي درت، كلشي ان شاء الله يا ربي يعجبكم، ونقول لكم بالصحة والهنا ان شاء الله. وما تنساوش تلايكيو، n'oubliez pas de liker s'il vous plaît. ولا سحقيتو المقادير نتاع شي كاطو ولا ما عليكم غير تحطوا لي في ال commentaire. نشكركم بزاف بزاف، نقول لكم نسلم عليكم، وفي الفيديو المقبل ان شاء الله. Merci beaucoup et n'oubliez pas de liker s'il vous plaît, commentez et puis à la prochaine vidéo. Merci, un gros bisou à tout le monde.